الحياة الزوجية ما ينفعش تستمر من غير ما يكون كل واحد بيهتم بالتاني ويشاركه في كل حاجة، لكن للأسف ده ما بيحصلش في بيوت كتير. بيكون ممكن الناس عايشة كده وخلاص، كل واحد ملهي في حاله وهي الحياة ماشية وخلاص. ده اللي طبعا بنسميه الطلاق العاطفي بين الزوجين. احنا هنتكلم في الموضوع ده النهاردة مع ضيفنا دكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية. أهلا بيك يا دكتور. اهلا بيكي. اهلا وسهلا. اخترت حضرتك موضوع الطلاق العاطفي لانك لاحظت ان هو موجود في بيوت كتير على المستوى العلمي من العياده مثلا وكده. احنا برضو ملاحظين ان الموضوع ده موجود في المجتمع حتى لو كان صامت، يعني مش ممكن الناس تقول حاجه زي كده، بس هو في بيوت كتير جدا الناس عايشه وخلاص عشان العيال. هو في ناس بتفكر ان طالما البيت ما فيش فيه مشاكل يبقى احنا كويسين الحمد لله. فلو طرف من الاطراف بيقول للطرف الثاني ان مش عاجبني شكل البيت كده او العلاقه كده، الطرف الثاني ممكن يقول له طب ما احنا كويسين اهو، ما فيش اي لخبطه، ما بنتخانقش، ما بنزعلش. فهنا انا لازم ابين العكس بقى، او مش العكس، منظور تاني، ان اذا ما كانش الزوج والزوجه الاثنين في قمه الراحه النفسيه وفي قمه الدفء العاطفي وقلبهم بيدق من الحب، يبقى البيت فيه مشكله. يعني انا لازم ابني المقياس بتاعي على هو ليه ربنا اصلا خلق الجواز، لان الجواز له اهداف كتير نفسيه وجسميه، اهم او مش اهم، مكمله للاهداف المجتمعيه والاهداف الراجل والست بيعملوها مع بعض. وبالتالي لازم اكون عارف بقى ان احنا الاثنين كل واحد فينا المفروض يكون فاهم هو بيدي ايه للتاني، مش بياخد منه ايه. لان معظم المشاكل اللي بنقابلها او الناس اللي بيشوفوها ما بين المتجوزين، تلاقي كل طرف بيعمل حاجه من ضمن الحاجات اللي هقولها دي، اما انه بيقيم علاقه الطرف الاخر، او انه بيملي عليه شروطه، او انه بيقول له انت بتعمل كده غلط، او انه منتظر ان هو اللي يبدا. والنقاط دي لو في طرف او في طرفين بتؤدي الى ان الدنيا تبقى فيها فتور فتور فتور، وتبدا تعمل مشكله. لان لازم نبقى عارفين ان الانسان محتاج للحب، ده احتياج فطري ربنا حطه جوانا، وبالتالي اذا لم نشبعه مع بعض هيبدا الانسان يشبعه من اماكن اخرى، وده اللي بيعمل مشاكل. طيب احنا هنقول السؤال اللي حطيناه النهارده على صفحتنا على الفيسبوك. واحده متجوزه ومخلفه ومش مبسوطه في حياتها وعايشه وخلاص، اهي الحياه ماشيه علشان العيال ومفيش اي علاقه عاطفيه ولا نفسيه بينها وبين جوزها. لو انتوا في مكانها ومكان جوزها تعيشوا زيهم ولا تعملوا ايه؟ في بقى مثلا اجابات: الانفصال هو الحل، فتح مجال للحوار، لو انا مكانها هسعد نفسي واحب جوزي واحببه فيا، اهم شيء نجاح الاسره وجزء كبير من النجاح ده هو الاطفال ما نظلمهمش، الروتين الزايد والملل هم اللي بيموتوا العلاقه بين الزوجين، لو ما فيش فايده بعد ما قدمت كل الحلول يبقى نسيب بعض بالمعروف، انا عايشه نفس المأساة ومش عارفه اعمل ايه، يا ريت تساعدوني. لازم يكون في صراحه بينهم، يعني يقولوا لبعض الاخطاء. المرأة عليها ان هي تسعد جوزها بكل الطرق، لو حتى كان في حب كده الموضوع بيبقى قلب، يعني الحب اتقلب تعود. الحب طاقة بتتغير وبتتبدل من وقت لآخر. الزوج والزوجة يدعوا ان ربنا يألف قلوبهم، كل واحد يعمل اللي عليه. اتحداكوا لو في واحدة سعيدة في حياتها. طيب، هو مبدئيا بس بخصوص المواضيع السعادة الزوجية او العلاقة الزوجية الناجحة، عايز بس اقول حاجة للمشاهدين مهمة قوي، دايما بأكد عليها عشان بيستمدوا قناعة سلبية لو ما بيعرفهاش. ان في مجتمعنا في اسر كتير سعيدة، وانا عن نفسي بحكم تخصصي بشوف اسر في قمة السعادة، وبنتعلم افكار جديدة في العلاقة او في التعامل الزوجي منهم. لكن السعداء ما بيتكلموش، دايما اللي بيتكلم او اللي صوته عالي اللي عنده مشكلة. فالشباب الجديد اصبح بيستمد قناعاته من اللي عاملين مشاكل، فاقتنع سلبا ان الجواز ما فيش فيه سعادة. ثانيا، باذن الرحمن قريب ان شاء الله بأسس جمعية في الموضوع ده ان شاء الله الرحمن، هنجمع فيها كل الناس اللي علاقتهم الزوجية ناجحة، وهنعمل زي قصص كده دورية، كل واحد بيطلع يحكي الافكار اللي عملوها، وازاي عايشين سعداء مع بعض، وازاي بيتفننوا في كسر الروتين، وازاي بيتفننوا في التعامل السليم النفسي مع العقبات والمشاكل، بحيث يخلوها امتع وينتقلوا بعدها الى درجة اعلى من الراحة النفسية والاستمتاع والحب في العلاقة. فده موجود، ولكن احنا مش شايفينه عشان مش ظاهر. فباذن الرحمن
هحاول الفتره الجايه اظهره بصوره واضحه جدا كمان ان شاء الرحمن، حتى في شكل حلقات مصوره عشان الناس تستفيد منها. لكن في حته مهمه عايز اقول عليها بقى، ان اي علاقه ما بين انسان وانسان، المسؤول عن العلاقه دي الطرفين. وفي حته كمان خطيره لازم نعرفها، الطرف اللي زعلان المسؤوليه عليه اكبر، مش الطرف الاخر. ليه؟ لو انا متضايق من علاقه مع دعاء، يبقى لازم انا اغير شيء عشان علاقتي تكون مبسوطه كويسه مع دعاء. لو طرف تاني مش متضايق، يبقى المتضايق هو المفروض هو اللي يتغير. دي قاعده ارجو الناس تحطها حلقه في عينيها. كل طرف، او حلقه في ودنها، يعني ايه في عينيها دي؟ كل طرف متضايق من علاقته من فلان، اللي متضايق هو اللي لازم يتغير. ليه بقول كده؟ لان الضيق النفسي اشاره من ربنا ان انت اللي غلطان. كويس؟ ربنا قال في القرآن: وما أصابك من سيئة فمن نفسك. أنت اللي بتعمل حاجة. كويس؟ والضيق النفسي بالدين اسمه ابتلاء. كويس؟ والابتلاء أو المصيبة ربنا قال لنا عشان تروح: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من أنا السبب، أنا اللي بعمل حاجة، وبالتالي أنا اللي لازم أتغير. تمام؟ لو أنا بقى قلت لا، مش أنا اللي هتغير، وبدأت أسقط السبب على الطرف الآخر، هبدأ أنا اللي أعاني. طالما بدأت المعاناة تزيد، دي إشارة إن أنت برضو اللي غلطان. ودايما بقول كده، الإشارات الربانية، ربنا بيكلمناش مباشرة لأن الأنبياء خلاص عهدهم انتهى، ربنا بيكلمنا بالإشارات. فكل ما جه ضغطة أو ألم أو لخبطة، دي إشارة إنك غلطان. لو ما اتعلمتش هتزيد، لو هتزيد أكتر لغاية ما تفوق وتتعلم إن أنت اللي غلطان. فأول حاجة لازم نعرفها إن أنا المفروض أبدأ. وطالما أنا المفروض أبدأ، يبقى العلاقات كلها أصبحت في إيدي. يعني أنا بحمد ربنا 1000 مليون مرة إن ربنا جعل العلاقة نجاحها في إيدي أنا، مش في إيد غيري. تمام؟ وبالتالي لما أنا أكون فاهم كده، يبقى أنا لازم أبدأ ولازم أعمل أي حاجة علشان أظبط العلاقة. طب في حتة مهمة بقى، نفترض أنا عملت والعلاقة لم تتغير، يبقى اللي قدامي هو اللي غلطان؟ لا، لأن ربنا قفلها لنا. يعني الميزة في الكلام الرباني أو الآيات القرآنية أو الأحاديث، إن ربنا بيجيب من الآخر. يعني ربنا قال حتى في التعامل، وده نسخته على المعاملة الزوجية: ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. جاب من الآخر. يعني إيه؟ حد عاوز يقتلك، عدو، أنت اللي بإيديك تخليه ولي حميم. ما قالكش إن هو سبب، هو لا، ده عدو عاوز يموتك. تمام؟ فلما تيجي زوجة أو يجي زوج ويقول أنا عملت كل اللي عليا، وهو اللي ما بيحوقش فيه زي ما بيقول، او ما بيأثرش فيه او الكلام ده، بقول له انت السبب، انت عملت حاجات غلط فاكر انها صح، وبالتالي هي ما جابتش نتيجة معاه. فكر في حاجات تانية او اسأل متخصصين عشان يقولوا لك تعمل ايه، فتقدر بسهولة تخلي العلاقة زي ما انت عاوز. ندى اهلا بيكي. اهلا اهلا يا حبيبتي، اتفضلي. ازي يا دكتور اللي مع حضرتك؟ ندى انا مش سامعك خالص. انا بقول لحضرتك ازاي حضرتك؟ الحمد لله، اهلا بيكي. اهلا بحضرتك. شوف والله يا دكتور، انا متجوزه من حوالي 18 سنه. كويس. جوزي علاقته معايا مش قوي، يعني مش مظبطه خالص. تمام. بعدين هو سافر بقاله 5 شهور دوله عربيه. يعني سافر ايه؟ دولة عربية. دولة عربية. دوله عربيه كويس. فانا وهو حاسه ان احنا مش انفصلنا، يعني احنا نعتبر اتطلقنا مش انفصلنا. فاهم حضرتك؟ طيب. ايوه فاهم. طب ليه ما رحتيش انا معاه؟ مش عارفه يعني اعمل ايه. ليه ما رحتيش معاه؟ انا طبعا في اولاد وفي كده وفي والدته ووالده، ما اعرفش اسيبهم تمام. يعني. طيب حاضر. لو سمحت معلش بعد اذنك، في سؤال تاني لمدام دعاء معلش. قولي يا حبيبتي. اتفضلي. انا كنت كلمت حضرتك قبل كده وطلبت من حضرتك تكلميني. طيب. أنا مشكلتي فعلا بجد كتيره جدا، يعني ممكن توصل لموت والله العظيم. طيب سيبي رقمك يا ندى. ماشي يا حبيبتي. طيب أستاذة ندى، أولا لازم أبقى عارف حاجة مهمة قوي. أي ظرف، ودي هقولها برضو للزوج، طبعا هو الزوج مش سامعني، بس أنا يعني هواجه رسالة لكل الأزواج، إن الإنسان سعيه، ربنا قال لنا في القرآن: الأقربون أولى بالمعروف. فأنا كل ما اهتميت بالأقربين اللي حواليا، كل ما ربنا اداني أكتر. لو أنا بدأت أسعى بره أو للخارج، طبعا بهدف إن أنا أعمل حاجات
تفيد الداخل. انا في الاخر بعد فتره يعني بعض او سفر الاب بيؤدي الى مشاكل كتير نفسيه عنده وعند الزوجه وعند الاولاد. لما يرجع بالفلوس اللي هيجيبها عشان يتداركها تبقى الدنيا باظت او لخبطت. وبالتالي احرص اذا هتسافر سافروا كلكم او اقعدوا كلكم، ربنا هيوفقكم باذن الرحمن، ما لم يكن فيه شروط او الموضوع بقى يعني خلاص انت استنفذت كل اللي قدامك، فدي حاله استثنائيه. فحاول تخلي الرباط الروحاني، والميزه ان الرباط الروحاني رباط طاقي وبالتالي لا يحده زمان ولا مكان. يعني هو هناك لو كل يوم بس 10 دقائق يكلم الزوجه باسلوب راقي حنين، باسلوب فيه دفء عاطفي، هيشبع وهي هتشبع لغايه ما يتلاقوا ان شاء الرحمن، يبقوا مع بعض، اما هي تروح له او هو يروح لها. فانت الفتره الجايه حضرتك بقى يا استاذه ندى حاولي بس الفتره الجايه يعني اسعي انك تخليه هناك مش محتاج لك، وتتخيلي قد ايه هتخليه سعيد ومبسوط وحاسس ان مراته معاه وهي موجوده. يعني بيقولوها دايما كده، انا حاسس ان روحك حواليا. لو انت بدات تعملي كده انت نفسك هتحسي بالراحه، وهيبدا تدريجيا هو اللي يديك اللي انت اديتيه. في حته بس مهمه في العلاقات لازم نعرفها، ان عشان العلاقه تتظبط لازم انا اللي ابدا ادي، مش هستنى. ربنا حتى شرط او ربط البر او الحاجات الحلوه اللي انا عايزها بالانفاق. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. ومما تحبون دي كلمه رائعه قوي، يعني دايما بقولها عشان في المواضيع دي بالذات. انا عمري ما هنال الحب من جوزي، مش انا بحب الحب. انا مثلا كرجل عمري ما هنال الحب من مراتي الا لما اديلها حب. ولو انا انثى عمري ما هنال الحب من زوجي الا لما اديله حب. عمري ما هنال الراحه الا لما اديله راحه. عمري ما هنال الرومانسيه او الرقي او الاحترام او الكرم او حسن المعامله او ايا كان انا عاوزه الا لما انا اللي ادفع، انا اللي ادي الاول. وهنا ربنا ما قالش الانفاق هو ايه، اي شيء انا عايزه انا بحبه لو انفقت منه ربنا هيدي لي منه اكتر وهاخد منه اكتر. في حته بس مهمه كمان بغض النظر عن ده، الجواز هو ميثاق غليظ ديني. عشان كده دايما بتكلم يعني اي حاجه ليها علاقه بالجواز بتطرق كتير للمواضيع الدينيه رغم من تخصصي علم النفس، ولكن لانه مرتبط طبعا الموضوع الديني. ان الميثاق هو الجواز هو ميثاق غليظ، الراجل والست باصمين عليه. باصمين على ايه بقى؟ الراجل باصم ان انا هخلي الزوجه سعيده، والزوجه باصمه انها تخلي الزوج سعيد. يوم القيامه كل طرف هيقف لوحده قدام ربنا. ربنا يسال الراجل يقول له انت ما خليتهاش سعيده ليه؟ انت ما عملتش معاها 1 2 3 4 اللي امرتك بيهم ليه؟ هيقول له يا رب اصل كانت بتعمل لي وبتعمل لي. طب ما انا هحاسبها، انت بقى ما عملتش ليه؟ والزوجه انا امرتك يا زوجه تعملي 1 2 3 4 ما عملتيش ليه؟ يا رب اصل كان بيعمل لي وبيعمل لي. طب انا هحاسبه، انت بقى ما عملتيش ليه؟ هتسقطي معاه عشان هو سقط او جاب، يعني هتجيبي درجات مش كويسه لو بنقيس درجات عشان هو جاب درجات، دي اسمها حجه. فالحجج كل واحد هيتحاسب لوحده. ايوه الحجج والمبررات ربنا لا يتعامل بيها، وانما يتعامل بالاوامر والتنفيذ. طيب مثلا محمد توفيق بيسالك ازاي نقدر نقتل الملل الاسري خصوصا وسط الظروف الماليه اللي موجوده دلوقتي. طيب اولا الظروف الماليه، ودي حته ارجو الناس يخلوا بالهم منها. الظروف الماليه ما بتبقاش كويسه الا لما انتوا تبقوا كويسين. يعني لو حد الرزق يعني ايوه الرزق وارجو تخلوا بالكم منها كويس قوي. الانسان اللي بيقول يا رب اللي انا فيه ده ايا كان انا راضي بيه وهحاول اكون مستمتع وسعيد رغم المواضيع دي، او رغم ان مفيش فلوس او ان ما عنديش ظروف، ده اللي بيستحق ان ربنا يرزقه. ركزوا معايا دي حته خطيره. في حاجه اسمها قانون الاستحقاق. يعني ايه قانون الاستحقاق؟ واحد قاعد يقول ايه ده يا رب وايه اللي انا فيه ده وليه كده وليه كده، ده غير مستحق لان الرزق يجيله. تمام؟ والرزق انواع، في الرزق الاساسي وفي الرزق اللي هو الوفير. انا بتكلم عن الرزق الوفير هنا. تمام؟ الانسان اللي ربنا سبحانه وتعالى يرانا، لو رآك بتعمل اللي عليك وراضي باللي انت فيه وواثق انه جاي وجاي بمشاعره مطمن، ده اللي بيرزقه. اللي ناقم على اللي هو فيه ومتضايق بيقول هو مفيش غير كده، انا هو ده اللي عندي، انا مش هقدر اتصرف اكتر من كده. طول ما ربنا شايفك لقاك بتعمل كده عمره ما هيرزقك، او ربنا مش هيديك اكتر ومش هيرزقك لان انت كده مش مستحق. تمام؟ الاستحقاق معناها ان انا واثق ان ربنا هيديني، بعمل اللي في ايدي وربنا شايفني مستمر في السعي. هنا بس
ربنا هيرزقني وهيبدا رزقي يزيد. لازم اكون عارف حاجه كمان مهمه، ان السعاده والراحه ملهاش علاقه بالفلوس. بالعكس، انا اعرف اسر كتير لما جات لها الفلوس اصبحوا عساء، واعرف اسر كتير وهم في حاله بسيطه في قمه السعاده. الراحه والسعاده قرار عقلي من الطرفين بيمخمخوا وفق ظروفهم ان هم يعملوه. اسماء اهلا بيكي. اهلا وسهلا، ازي حضرتك؟ الحمد لله، اتفضلي. عامله ايه؟ الحمد لله. ازيك حضرتك يا دكتور؟ الحمد لله، اهلا بيكي. لو سمحت كان عندي مشكله بس هي بسيطه شويه بس. اسالي سؤالك، ما حيروني. تحكيش المشكله. اسالي السؤال، عاوز توصلي لفين، ما تقوليش المشكله. انا انسه كل ما ارتبطت بشخص ايام الجامعه يعني حصل بينا مشاكل كتير، لو اني كنت كويسه معاه جدا وكنت براعي ربنا فيه، بس ما حصلش نصيب وسابني. لو اني كنت هتدمر لو سبته وهو سابني. وبعد فتره لقيته عايزني، بس انا الموضوع ده خلص برضه. جيتني الموضوع ده بقاله 3 سنين. جيت تاني. طب سؤال بس، هو سؤالك ايه معلش؟ مع حضرتك ممكن تصبر؟ ايه؟ ممكن ثواني بس تسمعني الاخر؟ طيب اتفضلي. جيت ارتبطت تاني يعني بعدها ب3 سنين برضه جيت ارتبطت بواحد برضه نفس المشكله. مش عارفه عشان انا براعي ربنا فيهم بيحصل لي كده ولا مش عارفه، او معاملتي هي عشان انا ده استنتاجك صح؟ ايه؟ ده استنتاجك. ايوه عشان وده استنتاج خاطئ. انا بعاملهم غلط، ان انا مثلا بحافظ عليهم وما بيزعلوني، انا باجي على نفسي واصالحهم وما بحبش. طب اسالك سؤال مهم معلش. ماشي اتفضل حضرتك. بتبقي حاسه ان من غيره الحياه جحيم؟ انا بقالي 4 ايام مش عارفه اعيش بصراحه. طيب بتبقي حاسه انك ما تعرفيش تعيشي من غيره؟ ايوه. هو ده الغلط، مش المعامله الحلوه. هقول لك حاضر. طيب اسمها ايه؟ انا اسف. اسماء. استاذه اسماء، معلش شوفي، انت عملتي اخطاء، ولما حصل نتيجه الاخطاء القيتي واستنبطتي ان السبب معاملتك الحلوه، مع ان ربنا قال لنا انا لا نضيع اجر من احسن عملا. يعني انت استنبطتي استنباط عكس اللي في الدين، كان ممكن تقعي في مشاكل اكتر بعد كده. الخطا اللي انت عملتيه واللي بيعملوه ناس كتير بنسميه في علم النفس التعلق. يعني ايه التعلق؟ يعني انا معلق راحتي على فلان او على شيء، تمام؟ انا معلق سعادتي على شيء او على فلان. ده في علم النفس اسمه تعلق، وفي الدين اسمه شرك. يعني ايه؟ يعني يا رب انا سعيده عشان انت موجود. لا، ده انا هبقى سعيد عشان فلان موجود، ولو فلان مش موجود يا رب مش مهم انت بقى، هبقى تعيسه. كويس؟ التعلق ده سببه بيخلي ان الشخص الحاجه اللي متعلق بيها يتعذب بيها، ودي حته مهمه جدا. انتبهوا لان الموضوع نفسي خبيث، يعني مستخبي كده ديني. يعني ايه؟ انا لما اقول عمري ما هبقى سعيد الا بالفلوس، عمري ما هبقى سعيد الا مع فلان، معناها كاني بنسى ربنا، بقول له يا رب انا مش سعيد لانك موجود، انا هبقى سعيد بفلان ده، ولو ده مش موجود انا مش هبقى سعيد. يقوم يحصل ان الدنيا تلخبط، وفي الغالب ما بحصلش عليه والدنيا بتبوظ. لكن لو قلت بقى انا سعيد لان معايا ربنا سبحانه وتعالى، مهما كان الظروف اللي حواليا انا في قمه الراحه والسعاده، ده بنسميها كسرنا التعلق باي حد او باي شخص. اصبحت انا كده حر، مفيش اي حد مقيدني. ويا سلام لو اتجوزت فلان، هيخلي سعادتي اكتر وهيزود راحتي راحه. ولو ما جاش انا هبقى سعيد، وربنا هيجيب لي اللي يخليني في اكثر راحه واكثر سعاده. كده انا كسرت التعلق وبالتالي هبقى سعيد. فالمشكله عندك مشكله تعلق، مش مشكله معامله جيده او معامله حسنه. طيب احنا مشاهدينا عندنا فاصل، بعد الفاصل هنرجع تاني نكمل حلقتنا مع دكتور احمد، خليكم معانا. امتى بيحصل حالة الطلاق العاطفي؟ اما بتيجي الأطفال، اما علاقة الحب بين الزوج والزوجة بتبتدي تقل، بيجي طفل واثنين وثلاثة تبتدي تقل أكتر، زائد مشاغل الحياة. ده بيبقى بالنسبة مثلا ممكن تكون الواحد بقى خلاص كره مراته، أو مفيش أي معاشرة جنسية، أو يكون خلاص وقفت بقى دنيتهم على كده، يبقى دي على مخدة ودي على مخدة، فيوصل الطلاق. يبقى قرفان منها بقى أكيد، يعني صح كده؟ بس هو
مفيش حاجه تانية. ما يكونش متهيألي ما يكونش فيه تفاهم، ما يكونش فيه احساس، يعني الزوج مش حاسس بالزوجه ولا الزوج كمان مش حاسس، يعني مش حاسين، ما يكونش فيه احساس بينهم، ما يكونش فيه كمان ايه، في كمان بينهم يعني في حاجه كده مش عارفين يحلوها يعني. بيحصل الكلام ده لما بتتجمد المشاعر، بمعنى لما المشاعر كلها بتتركن وبتبقى حياتنا ومشغولاتنا كلها للماديات ومشاكلنا المحيطة اليومية، بيبتدي كل مع مرور الوقت يحصل انحسار عاطفي اللي هو بيعمل أساسا مرونة للعلاقات. فعندما يجف هذا يبتدي يحدث الطلاق والهجرة. طيب حضرتك علق لنا يا دكتور، يعني ايه بقى فعلا الاسباب اللي بتعمل طلاق عاطفي؟ كل يعني عدم اخذ بالاسباب اللي يخلي الحياه فيها دفء عاطفي ده بيؤدي الى طلاق عاطفي. فخلينا نقول ازاي الازواج اللي عندهم طلاق عاطفي يتعاملوا. بدايه المشكله لو الانسان قال انا عمري ما هعرف اعمل لانه ما بينفعش معاه حاجه. انا بقول لهم دايما لما حد يجي يقول لي، انا ساعات مثلا لما يكون في الدورات اللي بنعملها للسعاده الزوجيه، تيجي واحده تقول لي يا دكتور الكلام بتاعك حلو بس انت بص نظر. سيبك من كل اللي انت درسته ده والابحاث اللي انتوا بتاخدوها، انت ما تعرفش جوزي، انت ما تعرفوش. اقول لها والله ما هتتغيري لما تشيلي الفكره دي. بقى اول حاجه لازم تشيليها فكره ان هو مفقود منه الامل. لان طول ما انت حاطه في دماغك فكره ان مفقود منه الامل معناها انك مؤمنه بيه اكتر من ربنا. انا بقى ما اعرفش جوزك ولا اعرف هو عباره عن ايه، بس انا مؤمن ان ربنا قال لي العدو ممكن اخليه ولي حميم. وانا مصدق ربنا ماليش دعوه بجوزك. او مصدق ربنا ماليش دعوه بمراتك. واحد يقول لي مراتي يا عم ده الستات دول، هي دي الفكره، هي دي المشكله بقى. عشان كده قلنا مره قبل كده الاعذار اللي انا بتحجج بيها في دماغي كاني بالظبط بقول يا رب ما تساعدنيش اصل جوزي ما بينفعش معاه حاجه، مفيش امل. يا رب ما تساعدنيش اصل مراتي مهما حاول مش هينفع. هي دي المشكله. عشان كده الانسان لازم لا يفضل يبقى طالما ما حصلش النتيجه اللي انا عايزها يبقى انا اللي غلطان. يبقى اول حاجه لازم اعملها بغض النظر الطرف الاخر عباره عن ايه، بغض النظر التجارب اللي معاه قبل كده نتيجتها كانت ايه، ابدا كانها محاوله جديده بمعطيات جديده بطرق جديده ولازم هلاقي نتيجه. لو ما لقيتش نتيجه ارجع للمسؤولين او للمتخصصين عشان في تركات كتير. ويمكن يعني كورسات السعاده الزوجيه بتبقى حوالي 20 ساعه 25 ساعه، مش هينفع نغطيها في حلقه. فلازم، ودي حته يا رب ان شاء الله الرحمن بس انا بحاول اظبطها اليومين دول، يعني انا عاوز اخليكم تغيروا. انا عملت ديل في دوله عربيه ان كل المتجوزين والمآذين اللي بيعملوا الحياه الزوجيه والقضاة اللي بيناقشوا المشاكل الزوجيه هياخدوا كورس ازاي يتعاملوا مع الحياه الزوجيه اجباري للناس كلها. فيا رب يطبق في مصر يا رب. لو ده اتعمل باذن الرحمن المتجوزين عمرهم ما يحصل لهم مشاكل، لان خلاص عرفنا ازاي نتعامل مع بعض. انا بقول دايما ان العلاقه الزوجيه كأن بني ادم معاه او جهاز وجهاز، بلاش بني ادم وجهاز عشان ما حدش يفكر بقى انا الجهاز وانا بني ادم. جهاز وجهاز، والجهازين كل الزراير بتاعتهم مختلفه، زرار انتر هنا زرار اكزيت هنا. فلو انت بتعمل مع زوجه او الزوجه بتعمل مع زوج انتر عندك بيدي اكزيت عنده. فالزراير مكانها مختلف، فلازم كل واحد يعرف مكان الزرار بتاعه فين، الزرار اللي عندي فين عندها عشان اقدر اتعامل معاها صح. في حته مهمه بقى اللي ما مش عارف ياخد الكورسات دلوقتي او لسه ما لقاهاش او ما عندوش وقت او ايا كان الظرف اللي موجود، في طرق بسيطه ممكن نعملها. انا يا مراتي وانا يا زوجي هدفي اخليكي سعيده، مش هدفي نكون سعداء، لا، انا تبقى احسن لو قلت انا عاوزاكي تبقي سعيده. ودايما بقول المثال ده وقلته 50 مره قبل كده ويا ريت كله يطبقه. يا مراتي ايه اللي لو عملتهولك تحسي ان انا احسن زوج على وجه الارض، بس بشرط بقى اللي هتقوله اعمله. وفي شرط تاني رئيسي، اللي هتقوله ما يكونش ان انا اوقف حاجه. انتبهوا، يعني يا زوج ويا زوجه، الزوج يقول لمراته لو انت عملتي لي 1 2 3 4 ده هيخليني سعيد. واوعى يا زوج تقول لها لو انت بطلتي 1 2 3 4 ده هيخليني سعيد، لان ده تحكم منك فيها. ويا زوجه قولي لزوجك لو انت عملت لي 1 2 3 4 ده هيخليني سعيده. واوعي تقولي لو انت بطلت 1 2 3 4 ده هيخليني سعيده، ده تحكم فيه.
يعني انا ماليش دعوه هو ايه، انا هدفي انا هعمل له ايه عشان يخليني او عشان يخليه سعيد. يبقى ماليش دعوه اي طرف بيعمل ايه. ودي حته مهمه قوي، لان دايما كذا حد يقول لي ايه، اول ما بقول لها كده تقوم قايله لي لو بطلت كذا لو بطلت كذا، فده نوع من التحكم. او هي تقول لي بص بقى لو انت، الراجل بقى يقول لها لو انت بطلتي كذا وبطلتي كذا هبقى سعيد. لا، ده مش صح. الصح ان لو عملت كذا واحنا الاثنين بنسعى بهدوء علشان نكون سعداء. في حته مهمه كمان بقى، لازم وده شرط رئيسي ان كل زوج وزوجه ينشئوا علاقه بينهم يعني فيها ود وفيها مرح. ممكن يكون عن طريق جيم معين بيلعبوه على الكمبيوتر، ممكن يكون شطرنج بيلعبوه مع بعض، ممكن يكون اي حاجه يشتركوا مع بعض في تربيه البيبي، يعني نشترك مع بعض في حاجه في البيت ايا كانت، لان ده بيخلق نوع من الاكشن والانتر اكتيفيتي او التبادل الكلامي بيني وبينها خارج عن اطار الرسميات. عملتي الاكل، طب عملتي ايه، طب جبت لنا كذا، طب ما اعرفش مين. ده بيؤدي الى روتين. يبقى لازم نكسر الروتين بان احنا الاثنين ننشئ شيء خاص بينا في البيت يكون فيه تعامل انا وهي مع بعض. طيب ناخد تليفونات. معانا استاذ سيد، اهلا وسهلا. السلام عليكم. عليكم السلام، اتفضل. استاذه دعاء، احيي سيادتك واحيي الدكتور احمد عماره، وبقول لسيادتك ان تكوين الاسره لابد ان يكون على اسس سماويه، وبعدين المفروض مع الدكتور يصح هذا الكلام، يصار الاخر علينا. يعني انا اوصل اللي قدام مني الطرف الثاني عليا، واستخرج الطاقات الايجابيه داخل الاسره، وعمل فتح حوار بين الطرفين، والتغيير الدائم في المنزل، وبعدين النظر الى الوجه الاحسن من للطرف الاخر، وعدم الكبر وعدم العناد. خيركم من بدأ السلام. العلاقة بين الآخر في حب وود واستقرار، وتلك عبادة. حتى اللقمة يضعها الإنسان في فيه زوجته صدقة. البسمة في وجه ابنك وابنتك وزوجتك صدقة. حتى الكلمة الطيبة صدقة. والمفروض بقى أقول للدكتور عمارة برضك ينصح بأن كل أسرة تعمل فسحة أسبوعية على الأقل، أو زيارة أسرية أو زيارة رحمية، علشان ده يفك من أسر الأسرة إنهم يبقوا مش متفقين مع بعض. بنشكر حضرتك جدا على النصايح دي. وحقيقي بشدة، ربنا يوفقك يا رب إن شاء الله. في برضو طريقة تانية في التعامل بالإضافة للحاجات اللي الأستاذ قالها، دي حاجات رائعة جدا، إن أنا أفرق ما بين الفعل والفاعل. يعني إيه؟ ماليش دعوة مين اللي عمل، أنا زعلان من الفعل. ومراتي، أنا مثلا دخلت البيت لقيت زوجتي عاملة حاجة غلط، أنا هقول الطريقة الصح، واللي بيتفرج هيضحك. اللي هيضحك لأن هو مستغربينها ومش متعودين عليها. يا حبيبتي، انت مراتي حبيبتي، ليه تعملي كده؟ ده بيجنني، لو سمعتي ما تعمليهوش. بس كده. كده انا عملت ايه؟ انا بكلم مراتي حبيبتي وبقول لها ان ده بيجنني، مش هي عملت حاجه اقوم متجنن عليها، او هو عمل حاجه تقوم متجننه عليه. طب هو ماله؟ هو عمل فعل، ليه بقى؟ يعني لو انا اتنرفزت على الشخص يبقى انا بعاقبه على الفعل. احنا عايزين نلغي موضوع العقاب. أيوة. انا عاوز اقول لو سمحت ده بيعمل لي، بينرفزني او بيضايقني، لو سمحت يا حبيبي حوار يعني ما تعملوش بمنتهى الود. حتى التاني لما هيبدا يعمل، هيعمل بحماس وهيعمل بحب، مش هيعمل بينه وهو متنرفز وهو مضغوط. طيب معانا كريمه. الو. ايوه اتفضلي. السلام عليكم. عليكم السلام. لو سمحت انا عايزه اكلم الدكتور. اتفضلي يا دكتور، انا عندي ابني في ثانيه كليه. ابنك ايه يا فندم؟ في ثانيه كليه. في ثانيه كليه. طب اسنان خاص. طب اتفضل. تمام. خاص. كان انسان كويس جدا. ايه مشكلته ايه؟ من شهرين اتعرف على واحده. انا في الكليه. قاعد ليل نهار معاها على النت. اثر على المذاكره يعني ودراسته؟ غيرت حياته نهائي. فانا اصبحت اتضايق من وعده على النت بال 15 ساعه. تمام، هي غيرت حياته علشان موضوع النت والمذاكره وكده. فقلت يا رب يفرق بيناتهم. ما قلتها ففرق بيناتهم. فالبنت سافرت، حاول يرجع لها ما عرفش. سافرت. من هذا اليوم بقاله شهر تلاقيني العذاب في البيت، اهانه وقله ادب وشتيمه، وحياته اتغيرت، بيشرب علبه سجاير في اليوم، وبيقول لي انت زي ما دمرتيني هدمرك. تمام. لا حول ولا قوه الا بالله.
طيب انا بس في جزء وقع مني، هو ايه اللي حصل وبعد كده قام قايلها كده؟ هي دعت ان يا رب فرق بينهم، دعت قدامه يعني ان يا رب ان شاء الله ربنا يفرق بينكم، دعت. كويس. فالبنت سافرت مع اهلها، تمام. فربنا فرق بينهم فعلا. فهو طيب. بقى شايف ان هو بيعاقب مامته دلوقتي عشان هي دعت الدعوه دي، فبيقول لها انا هعذبك زي ما انت بتعذبيني. طيب هو اولا انا بس يعني حضرتك عملتي خطا هنبهك ليه وهقول لك المفروض كنت تعملي ايه وهقول لك المفروض تعملي ايه في الموقف ده. بدل ما اقول مش انا هدفي ان ابني يكون سعيد وينجح، كان ممكن بمنتهى البساطه قدامه عشان يحبك يا رب يا ابني يبارك فيك ويخليك سعيد ومستمتع وناجح دايما في حياتك. يقوم ربنا بقى لو هي دي اللي هتبوظه هتبعد عنه وانت دعيتي له. لكن لما انت كده خليتي الموضوع، وفي امهات كتير للاسف بيخلوا الاولاد يبقى بينهم نفسيا، انا عارف ان دي حاجه حرام بس هي واقعيه لازم اقولها، بيبقوا نفسيا بينهم بين ربنا طار من غير ما يحس او متضايق عشان ماما بتستغل ربنا عكس اللي هو عاوزه. فاحنا بنسيطر على اولادنا باسم الدين وباسم ربنا، ودي حاجه حرام لانها بتنفر، هتخلي الشخص بيكره الدعاء وبيكره استجابه الدعاء وبيكره ان ربنا بيستجيب دعاء الامهات بسبب اللي الامهات بتعمله، وبسبب بعض الامهات كمان يقولوا ايه ده انت ربنا هيعذبك عشان ما سمعتش كلامي، ده انت ربنا هيدخلك جهنم الام. ده استغلال خاطئ للدين واستغلال خاطئ لربنا بينفر الشخص من الدين ومن ربنا. الصح دلوقتي انك بمنتهى السهوله وبمنتهى السرعه، هو دلوقتي لازم يكون هو شاف ان انت عملتي له الم، لازم يحس انك غلطانه. لو انت بينتي له ابني على فكره انا غلطانه وانا شيء اللي انا عملته ده ما كانش صح، ربنا يا رب يسعدك ويخليك دايما سعيد ومرتاح ويهدي قلبك ويرزقك اللي تخليك في اسعد حالاتك يا رب العالمين، ويسمعك على طول بتعملي كده، هيبدا يهدى وهيحس ان هو خلاص ما عادش محتاج يرد، لان هو بيعمل قوه دفع. انت دعيتي عليه فعملت ارتداد، فهترجع لك اعنف. لو انت اديتي له بقى الجانب الايجابي او الدعوه الايجابيه بغض النظر عن اللي بيعمله، هيبدا يقل لغايه ما يتلاشى. ولو الموضوع تفاقم لازم تقعدي مع حد متخصص لان الموضوع كبير عشان ما يكبرش اكتر من كده ان شاء الله. ناهد اهلا بيكي. اهلا مدام دعاء، مساء الخير. مساء النور، اتفضلي. ممكن اسال الدكتور؟ طبعا. الدكتور احمد ازي حضرتك؟ الحمد لله اهلا بيكي. انا ام لولدين، محمد وعندي اسامه ربنا يتوفاه من سنه 23 سنه. فبس عايزه اسال حضرتك، انا طبعا مؤمنه بقضاء الله وقدره، بس انا قلبي حزين الى الان، يعني انا مش قادره اتعايش مع ابني. يعني انا جوزت ابني من شهر وبحاول بقدر المستطاع حاسسه ان انا فرحان، بس انا جوايا مش فرحان. يعني الولد الصغير شاب في كده في لمح البصر، يعني خرج ما رجعش. مش قادره حتى اتواصل مع جوزي. يعني انا بحب جوزي جدا وانا ست مهرجه في البيت وبحب اغير كل حاجه، يعني ما فيش حاجه بخليها على حالها، حتى عفش البيت بحب اغيره ستاير. لكن من بعد ابني ما راح مش عارفه اتاقلم للولد ولا لجوزي ولا حتى مع طب ما روحتيش لحد نفسي ابدا؟ خدتي استشاره نفسيه؟ الحقيقه انا حاولت اروح للدكتور احمد عماره من حوالي 6 شهور، كل ما اروح الدكتور مش موجود الدكتور مش موجود. فبتمنى ان انا اخد رقمه واخد ميعاد معاه. هنديكي رقمه، بس كنت طب روحي لحد تاني لحد ما الدكتور يكون موجود. هو في ناس كتير لو الناس هتيجي لاحمد عماره بس احمد عماره هيطق وهيموت. بس هقول لك حاجه مهمه قوي، لو كلمتي المركز وقالوا لك مش موجود خدي ميعاد، اكيد الميعاد اللي هيديهولك هبقى انا موجود فيه ان شاء الله باذن الله. دي حاجه. الحاجه الثانيه هو بس انا قالت ان في حد سافر كان واطي. هو لا ابنها كان عنده 23 سنه مات من سنه، وابنها الاصغر هي جوزته من شهر، بس هي من ساعه ما ابنها مات من سنه وقلبها مش سعيد. هي بتمثل على ابنها التاني ان هي مبسوطه بجوازه، لكن هي مش عارفه تكون سعيده، والعلاقه بينها وبين جوزها بقى فيها طبعا مشكله. طيب هو اولا موضوع الموت وموضوع الوفاه موضوع يعني كبير، فلازم يعني حد متخصص يقعد معاكي. ولكن هقول لك حاجه سريعه قوي، ابنك دلوقتي حالا حاسس بيكي وعمره ما هيبقى مرتاح وانت كده. دي 1. 2، الميزه لما حد بيموت ان ربنا سبحانه وتعالى بيبقى فتح لنا ازاي نفيده، واحنا خلي بالك هنتجمع تاني، يعني انا وانت وكل اللي بيسمعونا هنتجمع في مكان ما تاني ربنا سبحانه وتعالى هو اللي هيحطنا فيه. احنا اللي بنقرر او احنا اللي بنعمل الافعال اللي تخلي ربنا يودينا المكان ده.
يعني حضرتك ابنك ما راحش وابنك انت لم تفقديه، ابنك سافر وحضرتك هتحصليه وكلنا هنحصله. تمام. النقطة المهمة بقى، لو انا نسيت ان المكان اللي هنحصل بعض فيه انا اللي بحدده وادعي ربنا يجمعني بيه في نفس المكان نقعد مع بعض للابد، لو نسيت دي وانشغلت بالحزن وبالزعل لما هنتجمع تاني يبقى هو في حتة وانا في حتة. ولكن لو انا قلت انا هعمل خير وهعمل له حاجات تديله حسنات. وفي حته كمان مهمه قوي، لو انا مثلا بصلي بمناسبه ما ينفعش جمع بالنيتين في الفروض، ولكن ينفع الجمع بنيات كتير في النوافل. يعني انا بصلي الظهر ما ينفعش اصلي الظهر واقول بنيه ليا ولابني، لا، اصلي الظهر وعايز اصلي له او اصلي ظهر تانية ليه. او الاحسن ان انا ممكن اصلي سنه وانوي اعدد النيات لابني ولجوزي والاحياء وللاموات والناس كلهم، يقوم ربنا يديني ثواب اكتر بكل شخص ولكن مثله. فانا عددت الحاله الواحده نيات كتير وخدت ثواب، هو اخذ ثواب وعلي وانت خدتي ثواب، وادعي ربنا سبحانه وتعالى يجمعكم مع بعض يوم القيامه ان شاء الرحمن، اللي بعد كده هتبقى حياه ابديه ليس فيها زعل ولا اي مشاكل ولا فيها اي فراق. وده معلومات بسيطه لكن لازم تلجئي لحد متخصص ان شاء الله باذن الله. طيب لولو بتسال حضرتك ازاي الواحد ياثر في الناس ويقنعهم برايه؟ ازاي الواحد ياثر في الناس ويقنعهم برايه بانه ما يقنعهمش ولا ياثر فيهم؟ بص يا رؤى، احنا مطالبين بتغيير انفسنا مش بتغيير الناس. يعني ربنا هيسالك وهيحاسبك على تغييرك لنفسك، مش هيحاسبك على تغييرك الناس. تمام. انا مثلا حد بيعمل حاجه غلط وانا بقول له رايي، انا خدت الثواب خلاص. هو عمل ما عملش مش بتاعتي، خلاص. هو لو عمل هو اللي هيتحاسب بقى. فدي رحمه من ربنا، لان لو انا طالبت ان كل الناس يتغيروا انا هفضل طول حياتي احارب وعمري ما هرتاح. انا دوري اغير من نفسي انا وهو يشوفني فهيقلدني. يعني هدي مثال سريع كده، ساعات بتيجي امه مثلا تقول لي انا ابني عصبي جدا وبحاول اقنعه واديله مواعظ بقى او محاضرات او اديله احاول ادبه ما بيتغيرش. فبقول لها اكيد حضرتك يا اما عصبيه يا اما ابوه في البيت عصبي. هو بينفذ. عمرك شفتي حد بيعلم حد العصبيه؟ بينصحه بالعصبيه؟ لا، هو بيدي له مثال ان انا عصبي فيبقى زيي. فلما انا ابقى مثال للشخص وابقى انا مثال الناس كلها عاوزه تقلده، هو لوحده هيجي يقلدني. وفي نصيحه ارجو الشباب كلهم يخلي بالهم منها، بالله عليك يستحسن ما تبداش بنصيحه حد الا لما هو يسالك، لان في الغالب نفسيا لو انت بدات بنصيحه حد هينفر منك وممكن يتضايق. ولكن لو قدمتها بطريقه لذيذه وبطريقه شيك كده فيها يعني ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه، ادعو وانت عارف ان هو من حقه يسمع ومن حقه ما يسمعش، ربنا لا يحاسبه، واسيبه خالص. ساعتها لما انا اتطور هيبدا يجي يسالني، لو هو جه سالني وانا اديت له نصيحه هيبقى الاستفاده اقوى بكتير من لو قدمتها لوحدها من غير ما هو اللي يطلبها مني. رانيا اهلا بيكي. السلام عليكم. عليكم السلام، اتفضلي. انا ممكن اسال الدكتور سؤال وكنت عايزه من حضرتك طلب. طيب يا حبيبتي ممكن سريعا عشان انت اخر مكالمه معانا في الحلقه. طب بصي انا حضرتك يعني انا عشان جسمي مليان فجوزي بقى بدا يبعد عني. عشان انا جسمي مليان يعني يقول لي ما بقيتيش زي الاول معايا. ايوه وانا بطلب من حضرتك طلب وانا متابعه كل برامجك على طول. انا حاولت اعمل ريجيم مره واثنين وثلاثه بس كل ما بعمل جسمي بينزل وارجع ازيد تاني. طيب ايوه حبيبتي احنا سامعينك. يعني انا وزني دلوقتي 130 كيلو. طيب انت عايزه مننا ان احنا نساعدك؟ انا عارفه ورحمه والدتك يا مدام دعاء، انا عايزاكي تساعديني. انا عايزه اعمل عمليه تدبيس معده. عمليه؟ طب ما تحاولي الاول بالطرق الثانيه. طب طيب. سيبي نمرتك ماشي، سيبي رقم تليفونك وهنكلمك بعد الحلقه نشوف نقدر نساعدك ازاي يا حبيبتي. هو انا بس هقول لها معلومه مهمه قوي، ودي معلومه نفسيه خطيره، وارجو دكاتره التخسيس او الرجيم ما يزعلوش مني فيها. انا بقول معلومه وروحوا ابحثوا عنها. يعني ان كل اللي بيعمل نظام غذائي عشان يخس ويصر عليه ويكون نظام قاسي بعد فتره بيرجع تاني بينجح وبعد كده بيقوم راجع تاني ويقعد يلف حوالين نفسه فتره طويله وساعات اكتر من عشان كده اتخن من الاول، لان الانظمه الغذائيه اللي فيها تعامل مع الاكل بطريقه معينه عشان اخس، في نظام اعمله عشان اكل اكل صحي.
لكن في نظام بعمله عشان اخس. الانظمه دي كلها بتدرب العقل على التخزين اكتر، بيقلل الحرق وبيزود التخزين وبيخلي الشخص يبقى اكثر عرضه للسمنه اسرع بكتير من الخسسان. بتبوظ الحرق في الجسم اصلا. بتبوظ حرق الجسم جدا، بتبوظ برامج الجسم العقليه اللي هي اساسا مسؤوله عن الحرق وعن توزيع الدهون في الجسم. وبالتالي لازم ابقى عارف ان موضوع السمنه موضوع عقلي بحت، موضوع محتاج تدريبات عقليه مش تدريبات ادائيه حركيه. واحنا عملنا حلقتين تقريبا او حلقه قبل كده، لو عملت سيرش على اليوتيوب هتشوفوها ان شاء الله، اسمها تقريبا الوزن المثالي بالعقل او حاجه زي كده، علاقتها بالحاله النفسيه، علاقه التغذيه. حاولي بس تستشيري حد متخصص ازاي تدريبات تعمليها في البيت بسيطه تخليكي تنزلي بسهوله وبسرعه، وركزي ازاي يبقى وزنك مثالي مش ازاي اخس وازاي اخسر. عايزين نبقى نعمل حلقه كده تاني ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله ان شاء الله. طيب انا بشكر حضرتك جدا يا دكتور في نهايه الحلقه، وبشكركم مشاهدينا، ونختم الحلقه ونقول الاثنين يعيشوا سوا وهم مش مبسوطين، لا احساس ولا مشاعر، كانهم ميتين. لازم يغيروا حياتهم علشان يحسوا انهم عايشين. دي الدنيا هتجري وتخلص وهم مش حاسين.